إذاعة ابتسامات تونسية تقدم صبر الآراء. الو، عسلامة. عسلامة. احنا معهد ابتسام الإحصائيات، باش نسألوك أسئلة ما عندك ما تندب بهم. باهي، OK. نبدأ؟ اي، تفضل. قداه من كعبة بنانة ياكلها سيدي يموت؟ ياكلها شكون؟ قداه من كعبة بنانة كي ياكلهم سيدي يموت؟ كعبة. كعبة تقتلو؟ اي. انت قلت. قد لازم الكلب يكون عمره باش يعدي permis؟ 25 سنة. 25 سنة الكلب ينجم ياخذ permis، هكا؟ اي. انت قلت كيف كيف. est-ce que انت مع او ضد تخلي قطوس نتاعك يخرج مع 10 نتاع الليل؟ لا، contre. باهي، والقطوس هذاك اللي عندك انت تخليه يخلص الكري معاك ولا؟ مع او ضد؟ اي، اكيد يخلص الكري. باهي، نمشيو السؤال الاخر، انا هي البلاد اللي ممنوع شخير فيها؟ قفصة. قفصة ممنوع الشخير فيها. Yes. معناتها اللي يشخر في قفصة يشدوه في الحبس. Bien sûr. باهي، OK، شكون منشطين نتاع التلفزة قرا مع حنبعل؟ قراو مع حنبعل؟ آه. على الشابي. انت قلت، ما هو ما قراش مع حنبعل. علي الشابي قداش عمره؟ فايش فخم دبر راسك، انا نقيد، راني نكمل نسأل ولا؟ اي. باهي، امك سيسي تكتب باليمين ولا باليسار؟ ام السيسي. اي، كي تخيل امك سيسي تكنس، تخيلها باليمين ولا باليسار؟ نتخيلها باليسار. تخيلها باليسار انت. ايه. باهي، انا هي البلاد اللي في تونس اللي ما تصبش فيها المطر؟ جملة. جملة ما تصبش فيها. تطاوين. تطاوين ما تصبش فيها المطر، هكا؟ مهم. باهي، قطوسي معوق وعلوشي بابا، الفكرون شنو يعمل؟ سهل عاد. ما نعرفش. يفكرن يفكرن. اه، يفكرني. Voilà. باهي، انا هو الحيوان اللي يحكي بالشيء؟ فرزيت. فرزيت يحكي. حشرة هذيك. فرزيت يحكي بالشيء، العلوش يحكي بالباء، الكلب يحكي بالهاء، وانا هو يحكي بالشيء؟ شيء. ش ش ش ش ش ش ش ما نعرفش. اسمه الشاشي. ثم حيوان اسمه شاشي؟ اي. باهي. هاي ميرسي. وينو؟ شاشي في الشيشان. في الشيشان. فما هاي متعرفها بلاد شيشان، غاديك يعيش حيوان اسمه شيشي. باهي. باهي، OK. هاي ميرسي، انا قاعدنا الجوابات نتاع الاسئلة نتاعك، وهنا قاعدنا الجوابات نتاعك، و bye bye. يعيشك، merci beaucoup. Bye bye. صبر الآراء. إذاعة ابتسامة تونسية، أينما كنت نحن هنا.